لانك هتجيبي معلقتين كبار من العسل بالشكل ده. دي اول معلقة، وكمان المعلقة التانية. بعد كده بقى هبدأ اضيف عليه رشة من الملح، يعني حوالي ربع معلقة من ملح الطعام، وهبدأ اقلبهم مع بعض بالطريقة دي. الوصفة دي حرفيا كنز للرجال وللنساء وكمان الاطفال، هتغير حياتك من اول مرة استخدام. وهضيف عليهم ربع معلقة من القرنفل او المسمار، اللي ده شكله باخد كده منه معلقة واطحنها لغاية ما تبقى بودر. وبعد كده هاخد منه ربع معلقة، يعني رشة صغيرة خالص من القرنفل او المسمار، وهقلبهم بقى كويس مع بعض. وبعد كده هبدأ اضيف عليهم نص عصرة من عصير الليمون بالشكل ده كده. بعد كده بقى هبدأ اقلبهم، بس هشيل البذرة دي الاول، وهقلبهم كويس مع بعض لغاية ما يتجانسوا مع بعضهم بالطريقة دي. الخلطة الجبارة دي حرفيا معجزة لعلاج السعال، بتهدئ السعال، وكمان بتخفف من آلام الحلق، وكمان بتعالج الرب. ومش بس كده، ده كمان بتقضي حرفيا على التهاب الجهاز التنفسي، وكمان بتزيل البلغم، يعني مذيبة للبلغم. هتستخدميها مرتين في اليوم، مرة زي ما قلتلك الصبح ومرة بالليل، يعني هتاخدي معلقة صغيرة. وطبعا لو للأطفال هتاخدوا معلقة على كوباية مية دافية، ويشربوها قبل النوم ويشربوها اول ما يصحوا. هايله جدا جدا لعلاج البرد والانفلونزا عند الاطفال، وكمان الكبار للرجال، وكمان للنساء. وكمان بتوسع الشعب الهوائيه، وبتزيل البلغم في الحال البلغم المتراكم من سنين، هتدوبه من اول استخدام.